الماتش ده مش 3 نقط في دوري. الماتش ده حكاية موسم كامل. الماتش ده مش بس كورة. الماتش ده رد اعتبار لفريق اتشكك فيه. موسم اتقال فيه ان الزمالك خلص. موسم طلعنا لهم فيه من تحت الارض، وجمهور وقف لك ووقف ورا فريقه. دلوقتي احنا قدام اهم 90 دقيقة في الموسم، يا تكمل الحكاية الاعجازية يا تبقى في المنطقة الرمادي اللي بتتنسي. السلام عليكم، منورين الدنيا. لو اول مرة تشوفني ما تنساش الاشتراك. طب السؤال بقى، الزمالك يكسب الماتش ده ازاي؟ الماتش ده اللي هيكسبه هو الاذكى مش الاقوى، وفرق كبير بين الاتنين. الموضوع مش اسامي، الموضوع شوية تفاصيل. اول تفصيلة، تحل مشكلتك الاساسية في وسط الملعب وتقفل المسافات اللي ما بين خطوطك، وساعتها هقول لك مبروك عليك المكسب. مبروك عليك المكسب. مشكلة الزمالك الكبيرة هي نص ملعبه، مشكلة الزمالك الاكبر هي السكند بول. تاني حاجة، اول ما تقطع الكوره، اللمسه اللي بعد قطع الكوره، على فكره اللمسه دي لازم تبقى ذكيه، لازم تبقى محسوبه، لازم تبقى منظمه. الناس اللي هتقلل منها الجزئيه دي بالذات، الجزئيه دي هي اللي خلت بيراميدز رغم سوء مستواه في الفتره الاخيره يكسب الاهلي سكور. ليه؟ لما كان بيقطع الكوره كان بيلعب اللمسه صح، بيروح في المساحه الصح، بينقل الهجمه صح. وهي دي الحاجه اللي ممكن اقولها لك من دلوقتي، لو عملتها هتكسب الاهلي، لا وكمان سكور. يبقى علشان ننفذ المطلوب مننا ده لازم نلعب بخطه لعب متوازنه. متوازنه يعني ايه؟ ادافع؟ لا. اضغط بطول الملعب؟ على فترات. يعني ايه يا كابتن موضوع على فترات؟ على فترات يعني الماتش ده لازم تاخده جزئيات، تاخده اوقات، تقطعه حتت. ما ينفعش تضغط ضغط عالي 90 دقيقه، ولا انت باريس سان جيرمان، ولا انت بايرن ميونخ، ولا انت مثلا برشلونه، ولا انت عندك المستوى الفني والبدني والامكانيات الجباره دي. طب اعمل ايه؟ العب جيم ميديم، اقفل خطوطي، اقرب خطوطي من بعض، العب ضغط متوازن من نص الملعب، بس بشرط ما يكونش فيه مساحات ما بين الخطوط. الجزئيه اللي انا اتكلمت فيها في الوقت ده هتقدر ان انت تغلط الاهلي. الاهلي مشكلته الكبيره في الطلوع بالكوره. الاهلي بيعاني من سوء كواليتي اللاعبين اللي في الخط الخلفي. الاهلي عشان نبقوا عارفين ومتاكدين، زي ما بنتكلم في مشكلته نتكلم كمان في ميزته. الاهلي ما عندوش غير كورتين بيلعب عليهم. خد بالك واسمع مني الكلمتين دول، علشان احنا بنتكلم كوره وكوره بجد. الاهلي هو تريزيجيه. لو قدرت تقفل على تريزيجيه انت قفلت 80% من قوه الاهلي. النقطه الثانيه اللي بقت محفوظه، اللي الناس كلها اتكلمت فيها، الباك رايت يضم عليه الوينج يستلم منه الكوره فتفضل مساحه في ظهر الوينج فيروح فيها رقم 8 اللي بيلعب على ناحيه اليمين، والكلام ده كله. بس ما تنساش ان الاهلي اساسا عنده مشكله اكبر بكتير، اللي هو حتى الان المدرب بتاعهم مش لاقي التوليفه، مش عارف مين مع مين، مش عارف مين اللي بيلعب وينج رايت، مش عارف مين اللي بيلعب وينج ليفت، مين نص الملعب، مين البلاي ميكر. عندهم لخبطه. ازاي تستغل اللخبطه دي؟ هو ده الذكاء اللي كلمتك عليه. يبقى علشان ابدا الماتش ده صح لازم العب ب4-3-3. هنتكلم في التشكيل، وهنتكلم مين اللي يبدا ومين يكون معايا بره على الاحتياطي. بس في نقطه مهمه كمان لازم اقولها النهارده، ولازم اوصلها للاعيبه الزمالك. اكسب الاهلي ووديك كونفدراليه. يعني ايه؟ انت لو كسبت الاهلي بنسبه 95.9 هو في الكونفدراليه، علشان يروح يلاعب البط الكيني ومدفع رمضان الاثيوبي والتسلخات السنغالي والحاجات الجميله والافيهات الحلوه اللي هم كانوا بيحفلوا بيها. عايزين ساعتها نعرف ونشوف البطولة قوية ولا ضعيفة، نشوف احتفالاتهم مع كل جون، نشوف احتفالاتهم لما يصعد كوارتر فاينل او يصعد سيمي فاينل، ده اذا وصل الكونفدرالية من الاساس. تشكيل الزمالك الامثل لماتش القمة، التشكيل ده يجيب الاهلي في شوال. هنلعب 4-3-3. المهدي سليمان لا خلاف عليه، محمد اسماعيل وحسام عبد المجيد، محمد ابراهيم ومحمود بن تايج. نص الملعب هلعب ب3. قلب الملعب محمد شحاتة، احمد ربيع عذرا لقد نفذ رصيدكم، ممكن احتاجك في اي وقت تبقى موجود، ولكن مش هنزل بيك في ماتش الاهلي. هلعب بمحمد السيد
على 8 يمين، وهلعب بعبد الله السعيد 8 على الشمال. ويجي بقى الجزء الاهم، جزء التحولات اللي مراهن عليه خوان ألفينا وعدي الدباغ. مش هقول لك مين يمين ومش هقول لك مين شمال، الاتنين محدش هيبقى عارف مين فيهم بيلعب هنا ومين بيلعب هنا. لازم تستغل ضعف الاجناب عند النادي الاهلي. الاهلي هيلعبك بكوكا باك ليفت واحمد عيد باك رايت، وفي قلب الدفاع بنسبه كبيره ياسر ابراهيم مش هيكون كمان موجود، اللي موجود بيكهام وياسين مرعي. ومش هقول لك على كميه الاخطاء اللي تقدر تستغلها لو عملت لا مركزيه في خط الهجوم. وطبعا السوبر الاسطوره ناصر منسي نزلوه، بيخافوا منه. ويكون معايا شيكو بنزا، هحتاجه على فكره بالذات لو اتقدمت. ويكون كمان معايا احمد فتوح على الدكه، ويكون كمان معايا ادم كايت هحتاجه، واحمد ربيع ممكن اقفل بيه الماتش. هحتاج لعيبه كتير هتبقى موجوده معايا على الدكه. الماتش اوعوا يصدروا لك ان هو سهل، بس برضه في نفس الوقت هو مش صعب. انت بتلاعب الاهلي، مش هقول لك في اضعف حالاته، لان ماتشات القمه ما بتخلصش كده. ماتشات القمه بتخلص بمستواك في الملعب يوم الماتش. ماتشات القمه بتخلص بالاذكى مش الاعفى. افهموا النقطه دي. انا قلت التشكيل، عايز اسمع رايكم، وعايز اعرف لو انت مكان كابتن معتمد جمال تبدا بمين وتقعد مين. سلام. اسمع كويس، الماتش ده مش قمه، الماتش ده لحظه. لحظه يا تكتب اسمك في الموسم يا كل اللي عملته هيتنسى. انت داخل تثبت ان انت في القمه وفي المركز الاول، مش بس صدفه، انت بتثبت ان انت افضل فرقه في مصر. ما تخافش من حاجه، وراك جمهور جبار، انزل علمهم الكوره بتتلعب ازاي.